المحله كان بيعمل ايه؟ لا انت السبوبه نستك المعلومات اللي انت المفروض تبقى فاهمها او عارفها. عامه انت مالكش دور معانا اكتر من كده، لان انت زيك زي فريقك بتوع لقطه وبتوع شماعات، وفي الاخر انتوا شويه كومبارسات ولا ليكوا قيمه ولا لازمه في الوسط الرياضي ككل. وانا بقولها لك، انت اخرك تجري ورا السبوبه، عشان انت مش لاقي سبوبه في ناديك، ولا ناديك عارف يخليك تفرح وتركز معاه زي ما انت مركز مع الفرق التانية، وخصوصا اللي كسر عينيكم وحط عليكم زي النادي الاهلي اللي هتظل عقدتكم الازليه. وانا بقول لك خليك مع ممدوح عيد، يمكن يشوف لك تعيين في الكانتين. اما بالنسبه لنموذج الشيكات المفتوحه والمصاريف المدرسيه، ميدو مشاكل. ميدو الكفتاجي هنا بقى بيقول ايه؟ يقول كل اللي جاي بتاع بيراميدز، بيراميدز افضل نادي في مصر حاليا. كل جمهور الزمالك النهارده بيحتفل بفوز بيراميدز ونجاحه اللي هو شرف لكل زملكاوي. طب عموما كويس ان انت وجمهورك وناديك واخدين احتفالات وفرحانين بنجاحات وانجازات لفرق لسه طالعه من نص ساعه، وده بيدل على ايه؟ ان انت فريقك المعدوم كشخصيه ومعدوم الهويه ومعدوم النجاحات موصلك للدرجه دي. ودي حقيقه انت مش قادر توصل لها، ان انت ولا عرفت تفيد فريقك لما كنت لاعب وكنت كادر، ولا عرفت تفيده كمشجع ورايح بتدور على مصلحتك وبتدوروا على اللي انتوا تسيبوا فريقكم ككل عشان تشجعوا نادي تاني. وده اللي انا مستغرب له. واللي انت ما تعرفوش يا ميدو، ان النادي اللي انت فرحان بيه وشرف ليك انت وكل زملكاوي، النادي ده يا حبيب قلبي حل محلك في كل حاجه وخلاك في القاع. هيجي واحد يقول لي لا ده ما حلش محل انا، ده حل محلك انت، عشان انت اللي كنت بتاخد افريقيا وهو اللي خدها اخر مره. لك لا، لما هو خدها اخر مره انا اكتر واحد واخدها على الساحه 12 مره، ومش دي نقطتنا. انا اقول لك هنا حل محلك في ايه؟ انت النهارده بيراميدز تاني الدوري، وهو اللي بيلعب افريقيا، وهو الاقرب للمنافسه للمارد والزعيم القاره النادي الاهلي. انت فين دلوقتي؟ انت في خبر كان مع مراكز الشباب. انت اخرك مع مين؟ بط الكيني وسولر وبنزين 90 وستونلي بولش اللي خرجك من الكونفدراليه تبع مراكز الشباب، ولا تسمع حاجه عن دوري ابطال افريقيا وبقالك سنين في الحال ده، والمركز الثالث وبعيد عن المركز الثاني في الدوري، وبعيد عن التتويج بالدوري، وبعيد عن المشاركه في دوري ابطال افريقيا. وبالتالي كاس العالم للانديه بالنسبه لك هيبقى اعلان في التلفزيون، زي ما انت بتتفرج على عمك وبتحاول كل مره تشمت فيه، وده نقص وحقد منك. انت هتفضل طول حياتك كده كومبارس شغال على الاسطوانات والشماعات والافلام والوهم اللي انتوا كلكم عايشين فيه. عشان كده بقول لك افرح زي ما تفرح، بس ما تنساش تفرح بخيبتك.